واش الخوت، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم حمزة، vlog جديد ان شاء الله. اليوم لعبه جديدة وغنديكم معايا تفرجوا معايا سيمو ومعايا يونس. شي كلمة للجمهور اخويا يونس. السلام خوت، كي داير؟ لاباس عليكم خوت؟ ان شاء الله اليوم الدفاع 2-0 ان شاء الله. ان شاء الله. بوعسري يا خويا. خوت، اليوم غنمشيو نتفرجوا في معيبيله، بغينا 3 points، بغينا نكونوا رجال يتقاتلوا معانا ونجيبوا رباح ان شاء الله، وعاونوا هاد السيد جام. السي حمزة. الله. راه. راه ديما كيعطيكم الجديد. ان شاء الله اليوم 3 points، اليوم غنبلبلوها، اليوم اجواء ايطالية في دوري مغربي ان شاء الله. يلا خوت. شعارنا عيد العكاز. المهم العشرة، معايا رضا، معايا كمال. كمال، شوف زيدوا شحال غدير؟ اليوم 2-0. ان شاء الله. 2-0. متفقين على هذا. ان شاء الله 2-0. والله حتى غنجيبو. ان شاء الله ولينا خويا حمزه، ان شاء الله ولينا خويا حمزه. 3 points ديالنا. ان شاء الله 3 points، ومرحبا بالناس ديال واد زم، ولكن حنا اليوم باغي ال victoire، ويسمحوا لينا بزاف لان حنا هذه هي ال démarrage باش غنوصلوا. و message للمغاربة كاملين، جديدة جاية ب les jeux صغار، ان شاء الله العام الجاي غنديروا ال moral. ماشي السلطاوي ولا واحد عليه. خد مارو السيجارة شعلة. المهم العشران، سالات première mi-temps، كيف ما كتشوفوا اجواء كانت ايطاليه. دابا تلاقيت مع الدري عشيري توفيق، كيف ما كتشوفوا توفيق مشكوري، vlogueur ديال جديد ان شاء الله. ان شاء الله خوت، ان شاء الله. عشيري، زال عشيري. première mi-temps برباح، داكشي اللي بغينا. نتمناو deuxième mi-temps ان شاء الله تكون، ان شاء الله شي deuxième mi-temps تكون ناضيه ديال بصح. نسالوا ان شاء الله نربحوا اليوم، محتاجين 3 points، محتاجين بحيج الخوت. ما قدرتش نكمل الصوت، راه مشى الصوت مشى. كيف ما شفتوا الدراري، خذ لك. دخلوا la chaîne عندي الخوت، دخلوا عندي la chaîne الخوت توفيق مشكوري، تفرجوا ان شاء الله يكون هذا vlog زوين. يخليكم lien ديال la chaîne ديالو، وتا هو يخلي lien ديال la chaîne ديالو عنده. دخلوا عنده. وكيف ما شي هو. كتشوفوا هاد الدراري، صراحة هستيريا، افتقدنا الاجواء من ايامات 2007 ملي كنا كنديبلاساو مع جديده، ولكن الحمد لله رجعنا دابا، الحمد لله. اول مقابله زينة مع الخوت، ومازال الزهو مازال مزيان. مازال كيف ما الزهو، كتشوفوا مازال الدراري، مزيان. ان شاء الله العام الجاي نجيبوا ال titre. وتحية جميع الالتراس في اي بلاصة في المغرب، وتحية تحية الناس الزكي. دوس كالاس، وتحية الناس كابسولي. كيف ما كتشوفوا كيديروا لي الدراري. عليهم بجوجهم. ها يا خويا. ها هو الدوس. ها يا الدوس. هالكا. هالكا. يلا حنا خاوه خاوه. خاوة. سلم عليه، سلم عليه يا اخويا. يلا خوت، معكم رضوان ولد دربنا دوس كالاس. غنبلبلو اليوم ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا شي كريمة رضوان. غنزاو اليوم ماتش ديالنا 3 points اليوم. الدفاع رابحه بواحد، وان شاء الله غنربحوا ان شاء الله بثلاثة دوزوم. اسامه. حمزه، كنتمنى لك التوفيق في هاد البلوكاج كامل. مشغوط مشغوط. مرحبا الدراري اللي ماتوا عندنا، طه، مهدي، سفيان، انس. المهم الدراري، تلاقيت مع الاستاذ ديالي في المصارعة والاخ اسامه. شي كلمة اخ زهير. هذا كنشكر حمزة على هادشي اللي كيدير فيه، ونتمنى له التوفيق، وراه غادي في المسار ويكمل ان شاء الله، وحنا ديما الله يحفظك خويا زهير. اسامه. نتمناو المسار مزيان الاخ حمزه، وتابوناو في la chaîne، والجديد جاي ان شاء الله في ديما ال sport. ديما ديما دفاع، ديما دفاع. النوطة génération جديدة والجاحد ما مسروطة، قولوها في كل مكان contre الحقرة والسلطة، قولوها في كل مكان contre الحقرة والسلطة. وباش بديت نسالي ونختم بها كلامي، ديرها حلقة في ودنيك تسمعها راك تعاني، خد راسك نات القلوب واللي مساياني، خد راسك نات القلوب واللي مساياني. ال président وال comité، يا نتوما يا حنايا، يا ديروا اللي عليكم يا تشوفوا النهاية. ال président وال comité، يا نتوما يا حنايا. من عشرين، كيف ما شفتوا معنا دازت المقابلة في اجواء ايطاليه. صراحة شجعنا 90 دقيقه، لا مع الكابسولي ولا مع دوسكالاس. بالمناسبة انا محب فريق دفاع حسن الجديدي، واضطريت انني نريح première mi-temps مع كابسولي و deuxième mi-temps مع دوسكالاس، وديما دفاع، ديما دفاع، ديما دفاع. وكنتمنى هذا ال vlog ينال الاعجاب ديالكم ونكون خفيف ظريف عليكم، و ديما دفاع، والسلام عليكم.